السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير، صحة جيدة. على بالي كاين بزاف متابعات لهنا توحشوني. ما على باليش نكمل معاكم لهنا في القناة ولا نعاود نحبس ولا مش عارف، تبقى على حساب حساب المشاهدة تاعكم، على حساب تحفيزاتكم، على حساب بزاف الصوالح. مثلا نشوف اذا توحشتوني، اذا ما توحشتونيش، الرجوع تاعي يهمكم ما يهمكمش. هكذا اليوم ما جيتش بيدي فارغة، جيت وجبت لكم معايا كسره، كسره يعني رخسيس ولا كل واحد كيسميها. لهنا الكيله كيما تحبوا، انا كيلت بهذا الكاس تاع اتاي صغير، درت له كيما شفتوني حبه الحلاوة ولا حبه كل واحد كيسميها. درت لها مغرفه خميره الخبز ودرت مغرفه سكر. نخلط هادو النواشف مع بعضهم ومن بعد نضيف المكونات بالتدريج. هنا ضفت لها نص ملعقة ملح حسب الذوق، ودرت لها هنايا زيت الزيتون. تقدروا نتوما ديروا زيت عادية اللي ما يحبوا زيت الزيتون. شوفوا الكاس اللي تقيسوا به كملوا به كامل العبار. هنا درت حوالي شي ربع، شوية اكثر من ربع، اقل من النص واكثر من ربع زيت الزيتون. نحاول نبسس هذاك السميد كامل، لازم كامل الحبيبات تاع السميد هذوك يتشربوا لنا الزيت. كشغل رانا نفتلو في الطعام هكذاك، فهمتوا؟ ومن بعد نجيب نفس الكاس ندير فيه الماء ونبدا نرش في هذاك الدقيق نتاعي، ونبدا نلايم، نرش ونلايم، نرش ونلايم حتى اللي تكون معايا وتنطم معايا العجينة. يا شحال توحشتكم، توحشتكم بزاف بزاف بزاف. على جال واحد المسمومه كانت لهنا، يعني على جالها يعني نقولها نوكل عليك ربي وما نسمحلكش، يعني اللي بعتي بيناتنا فرقتي بيناتنا، لكن ما نجحتيش. كان التوقف عن القناة مؤقت. اي شفت عينك عييت حتى شحال عام، عاود وليت غير قناتي. ان شاء الله ربي يتولى امرك. كما كنت تشوفوني نطم فيها ونعجن في نفس الوقت باش تجيكم بزاف شابه. هاد الكسرة على بالي تجربوها غادي تنجحوا فيها. وسمحوا لي يعني اللي راهم يقولوا بلوكاتنا في فيسبوك، انا الفيسبوك كامل بلوكيتو كامل، نحيتو الفيسبوك نحيتو كامل، ما خليتوش باش ما هنايا تعرفوا بلي ما بلوكيتكمش. الانستغرام مازال هو يعني ما كنتش تدخلوا ليه، ما كنتش تحوسوا عليا كامل. كما شفتوا قرصتهم قسمتها على زوج. انا درت زوج خبزات مهم ماشي كبار بزاف، يعني اللي عندها طاجين كبير دير غير وحده، sinon ديروا زوج كما درت انايا. تخلوها تريح هنايا، غطوها وخلوها تريح يعني على الاقل 5 دقائق ولا، من بعد نولوا ليها. تسيبوها خفيفة وكي تجيو تخدموها ما تعذبكمش كامل، ما تشقق لكم ما والو. دوك تشوفوا معايا انا نحل فيها وهي تحل وحدها، لانه العجينة هذيك ريحت عطيناها وقتها، ريحت مليح مليح. شوفوا انا جبت هنايا torchon كبير فرشته. تحبوا ولا عندكم هذيك واحد العفسة هكا spécialement تاع مطلوع ولا تكسرت ديروا فيها، اللي تخاف يعني ما تقدرش تهزها. هذه ما تقطع معكم. شوفوا راني فتحتها امامكم، مانيش مسرعة الفيديو، راهي غير تما راني نفتحها غير بالعقل. شوفوا ما تشقتليش في الجناب، ما تشقتليش. نفتحها نحطها على جهة تريح، نروح نفتح الزوجة. كي نكمل نفتح الزوجة نروح نطيب الاولى. تخلوها تريح هذه الخبيزه ال deuxième، عفوا الخبيزه الاولى. كي تفتحوها ما تخلوهاش خشينه، يعني السمك تاعها ما تجيش خشينه وما تجيش رقيقه. هاد الكسرة تقدروا تاكلوها يعني مع شوربة ولا تاكلوا بها اي عفسه عندكم. sinon تحبوها مع القهوة ديروا لها زيت ولا شوية سكر، ولا تحبوها كيما انا ما نزيد لها والو، انا كيما هكا نشرب بها قهوة عادي، بزاف بنينه. ان شاء الله تجربوها وتخلوا لي هنايا في التعليقات. تحبوا تخلوا لي في صفحتي يعني في الانستغرام، صفحتي راهي ليكم يعني ما غيرتهاش، مازالها كما كانت. نغطيها ثاني تريح مدة 5 دقائق يعني حتى 10 دقائق، وعلى حساب درجة الحرارة. كما دوكا رانا في السخانة 5 دقائق تكون ريحت. البنات اللي توحشتني تقولي توحشتك. خلولي في التعليقات. انا والله العلي العظيم غير توحشتكم، توحشتكم بزاف بزاف، ما تتوقعوش شحال توحشتكم. كي نحطوها في الطاجين نثقبوها، الا عندك فرشيطه ولا عندك هذه العفسة ثقبوها هكا باش تجيكم شابه. هيا كي طيب على الجنب الاول قلبوها للجنب الثاني. تحبوا تدوروها بيديكم تبقاو تدوروا، ولا عندكم يعني هذه العفسة اللي نخدم بها انايا نضغط عليها دوك تشوفوها معايا، خدموا بها ماشي هذه. خلولي في التعليقات كيسموها، ما نعرفش كيسموها انايا صراحة. هذه الكسرة جاتهم بزاف شابه، عجبتهم. كنت متونسه بكم صراحة. فتحت قناة واحدة اخرى بصح والله ما تجيني كيما هذه القناة. هذه القناة بزاف عزيزه عليا، كانت اول تجربه ليا، كي شغل نهار تعرفت على ناس حبيتهم من قلبي، والله غير حبيتكم من قلبي. نطيب الخبزة الاولى، نزيد الخبزة الزوجة بنفس الطريقة، ومن بعد كي طيب تمتم هي سخونة نروح ندير لها زيت الزيتون. شوفوا زيت الزيتون تعطيها واحد البنه نحكي لكمش. اللي ما يبغوش زيت الزيتون النكهة تاعها ما تعجبهمش يديروا الدهان normal، ديروا زبدة عادي تجيكم بنينه، sinon تقدروا تستغناو عليها. هنا قطعتها لانه كي جيت نحيها كسرتها، بصح عندكم هذه القطاعه ولا الموس قطعوها. شوف كي جات دايرة، جات تهبل تحسبوها كاطو. كي صبحت بزاف بنينه. حبيباتي وصلت لنهاية la vidéo. صح توحشتكم من قلبي، اقسم بالله غير توحشتكم بزاف بزاف. اللي توحشتني تخلي لي في التعليقات، ونقول لكم ربي يخليكم ليا ان شاء الله. مع السلامة.